ديالي، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخيرين هانيين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ما ينقصكم حتى شي خير. فيديو جديد ونهار جديد. دابا ماما حبيب ديال عاد غادي نبدا معكم الفيديو، وشريت واحد الحاجة وقلت غادي نوريها لكم اختي عاد نبدا معكم الفيديو. المهم دابا انا شريتهم ديك النهار مع عند محسن صراحة وما صورتهم لكمش. شوف اختي شنو شريت، شفتوا شنو شريت؟ صراحة عجبني هذا، شحال وانا على قلبي. عنده هاد السميطه هادي، وبصحتهم وراحتهم الناس اللي ربحوا في المسابقة، كنقول لهم بصحتهم وراحتهم. والناس اللي ما ربحوش ما يبقاش فيهم الحال، يعاودوها ان شاء الله يا ربي. حبيبتنا ترى ما شاركتي في المسابقة. المهم صراحة عجبني هو السميطه ديالو، هذه السميطه ديالو. المهم كيجي cute والجلد ديالو غزال. وشريت اختي واحد الحاجة وشريت واحد الكياته، عارفاكم غادي تقولوا لي بصحتك حنان تستاهل، ربي يخليكم الحلول ديالي والله يكبر بكم. شوف اختي ديالي شنو شريت، صافي اختي نقلبوا الثمن. عرفتي البنات شوفوا شنو شريت. المهم بنات هذا شريته على حساب الحضور. انا كان على قلبي هذا يكون في الذهبي، كان على قلبي زعما هذا يكون عنده في الذهبي. ايوا اختي ملي مشيت جبرت هذاك اللي في الذهبي تباع. شوفوا على يد عنده. شوفوا البنات شفتوا على كياته. انتي اختي الصراحة حمقني انا هاد السويك هذا، شحال وانا على قلبي. ايوا دابا اختي عاد كتب قال لي محسن فين بقيتي حتى دابا عاد ما جا؟ قلت له انا كان خصني اللي يدو في الذهبي. قال لي فين بقيتي حتى دابا عاد ما جا؟ mais كان خصك يدو في الذهبي وعيطتي لي باش نخليه لك. ايوا وعنده اخرين بالالوان. انا عندي الصبيبط في الكحال، ايوا قلت اختي نواتيه مع الصبيبط ديالو في الكحال. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حبيب ديالي ها انا رجعت معكم بعد ما استمعنا اختي ديالي لهذا الدعاء. ما كاينش ما احسن انسان يعمل هيدا الدعاء، دعاء د الصباح، دعاء د الليل، ملي نفيقوا، ملي نكونوا غادي نعسوا، نسمعوا شوية القران باش النفسية ديالنا كترتاح اختي، ندهبوا الشياطين اختي، نجريو على الشياطين. ايوا صافي يا حبيب ديالي كما شفتوا كنوجد الفطور باللي قسم الله، اللهم اديمها نعمه ربي حبيبي وحفظها من الزوال. كل نهار ونهار اختي، كل نهار والرزيق ديالو. اليوم شهيت القهوة اختي، عملنا القهوة بالحليب. شوفوا اختكم كنعمل السكر وشابره التليفون بواحد اليد اختي، وانا نص في الارض ونص في الكاس، ماشي مشكل، الله يقوي الخير. هذاك الخير فطا هذاك، الله يقوي الخير علينا وعليكم الحباب ديالي، والله يكبر بكم، الله يعطيكم كل ما كتمناو في خاطر ديالكم، الله يسهل امركم وامرنا، الله يسهل على كل واحد باي حاجة كيتمناها. هذا هو الفطور د اختكم حنان، الحمد لله عليها نعمه يا ربي الحبيب. المهم حبايب ديالي، داكشي اللي شفتو ما شريت والو. عرفتوا البارح كنا مجموعين عند ماما، مع تبارك الله جاو الجيران، تبارك الله باقي كيجيو الناس عند ماما، الدار تبارك الله ما كتخواشي. ايوا ديك النهار جيران د ماما هاد فاطمة الزهري، يعني حتى الجيران حتى ديالنا حتى حنايا، تجمعوا مساكن كاملين ودخلوا عند ماما. كنقول لهم يجي عندهم الخير والله يكبر بهم ولا يوريهم شي غير اللي يغيرهم يا ربي يا حبيب. وجاو مساكن كاملين وتبارك الله بقى الخير تما، الخير فايض. ايوا مسكينه جمعتنا كاملين سبحان الله، الام هي الام وصافي جمعتنا، عطات شوية ليلي، شوية كريمه، شوية فاطمة الزهراء، المهم عطاتنا كاملين بينا، قطنا هاكا كل واحد يدير الحقيق ديالو. تبارك الله مع حنايا بقينا شحال وجدنا هاد الحاجة، تعاودوا هما مساكن اللي جا جاب في يدو، قطنا كوسخنواه في الصباح، فطروا به. والله اخوتي ما شريت حتى شي حاجة من الزنقة، ديك الرغيفات، الباغرير، ديك كرواسه، داكشي كامل ماما مسكينه عطاتو لينا، قلت لكم عطاتنا كاملين. والله يعطيها الخير والله يخلي لنا والدين ديالنا، تاج فوق راسي يا ربي حبيب والدينا ووالديكم، الله يمتعهم بالصحيحه يا ربي حبيب، وربي يبارك لهم في العمار. واللي ما عندهمش الوالدين ديالهم الله يرحمهم ويدخل عليهم الرحمة والمغفرة. ايوا صافي انا حبيب ديالي من بعد ما فطرت اختي ونوض صافي جمعت الوقفة يا اختي يا حنان، نوض تحزم ورزم. المهم بنات دائما كل صباح كنصبحوا على هاد الحالة هادي، كل نهار اختي ديالي ضروري من هاد الشيء هذا، ضروري ضروري ضروري. باقي اختي ديالي تسمح في كرشك ياك وما تاكلشي، ولكن الشغل ضروري ما غادي تعملو. انا اختكم نعجز اختي على كرشي ما نطيبشي، ولكن الشغل اختي بالدرع منك غادي تنوض تعملو، كتقولي لا ما عملتوش اليوم غدا يصبح اختي مضاوبل. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، الدنيا الله خلي تعبها فيها وصافي، عينا من عملو عينا من مسحو. انا البنات غادي نقول لكم انا كرهت الغبرة، الغبرة الغبرة كرهتها والله العظيم الا كرهت الغبابر الغبابر اختي، الغبرة في الغبرة. كيقولوا لي حنان كتهضر على الغبرة بزاف، اختي ديالي من عذري ما نهضر على الغبرة، انا ما عنديش الغبرة، انا قلت لكم انا بحال ساكنة على الموجه ديال البحر. ايوا ما عندنا ما نعملو بصبغي الصحيحة، الا كانت الصحة يكون كلشي. والله العظيم الا تقريبا يوميا كنمسح، قليل من النهار اللي كنميك زعما كنميك كنقول الله ما نمسح الغبرة اليوم، لا غدا اختي ديالي كتصبح الدنيا كتحسحس. بالخصوص اختي هاد البترينه كحلة اش غادي نقول لكم، كتمسحها دابا كتقول ساعة اختي كتبان لك بحال ما مسحتيهاش، والله العظيم البنات الا كتبان بحال تقول ما مسحتيهاش، حتى كنبقى نستعجب في هادشي هذا سبحان الله العظيم. والله العظيم الا بعد مراري كنبقى كنستعجب، كنكون ساليت شغل وشديت كلشي والغابره من كتجي الله اعلم. ايوا ما عندنا ما نعملو، اي والله ما عندنا ما نعملو. انا قلت لكم الله يخلي غير الصحة، والله الا الله يخلي غير الصحة. المهم حبايب ديالي نفكركم واحد الحاجة اختي، عملتي البصيمه ولا باقا ما عملتيهاش؟ يلا عامله، انا فكرتك بها. المهم حبايب ديالي ما تنساوناش من ديك البصيمات ديالكم، الله يعطيكم كل ما كتمناو في الخطر ديالكم. وكنقول لكم شكرا لكم كاملين بكم على البصيمات ديالكم، ديك التعاليق ديالكم اللي كتفرحوني بها وكتحفزوني بها وكتشجعوني، صراحة كتشجعوني ما كنقرا ديك التعاليق ديالكم مزيونين بحالكم اللي كتعبروا بها على المعدن ديالكم. لهلا يخطيكم عليا الحبايب ديالي، دائما فرحيني ودائما واقفين معايا، لهلا يخطيكم عليا. ايوا صافي حبايب ديالي كما شفتوا انا كوزينه خليتها اختي هي الاخريه. البنات شوفوا واحد النصيحة ننصحكم بها والله العظيم، قولوا لي حنا ننصح بها غير راسك. شوفوا انا نهار اللي كنجمع اختي كوزينه بالليل الصراحة والله العظيم البنات اللي كتصبح لي كوزينه نقية، وكندخل الكوزينة وانا فرحانة ورشيقه واختي وكتكون فيا واحد الكانه شغل. ولكن البنات حتى انا كنعملها ما نكذبش عليكم، نهار اللي ما كنجمعش اختي كوزينه بالليل كندخل الكوزينة اختي كنبغي نبقى ننتف في راسي والله العظيم البنات اللي كنبغي نبقى ننتف في راسي، بالخصوص اذا مع التصوير خصني نبقى نجمع، ما حالتي نوجد ونصور معاكم، ما حالتي نحيد داكشي اللي عندي في الكوزينة. وكنتكي على نفسي بالليل والله العظيم واخا ما كتكون فيا كاع كنقول لا، يعني اللي غنحيدها من وجهي دابا غتفرحني في الصباح. وإلا خليتهم حتى الصباح اختي نقول لكم كنصبح بحال شي مجنونة، كنصبح اختي خصني غير فما نلصق. ولكن بعض المرات كنخليهم، والله الا بعض المرات كنخليهم كنجمعهم، واخا كنجوز هيدا على البوطه وكنمسح فوق ال potager، كنجمع غير ديك القشع وكنحيد منهم اعزكم الله الزبل اللي كيكون فيهم، وكنخوي عليهم الماء ونجمعهم في اللافابو ونخليهم حتى الصباح. وبعض المرات كنقول دابا انا جمعت ارا نكمل دابا غير على جوج القشيعات ما نعكزش، والله الا كنحيد العكز عليا وكنغسلهم وكنصبح هانيه. كما كتشوفوا بحال دابا اليوم انا جمعت الكوزينة البارح بالليل، صبحت لي الكوزينة نقية، يعني كنغسل غير هادو د الفطور اختي وانا فرحانة، ما عنديش القشع بزاف، الكوزينة ديالي صبحت نقية، غنقوز عليها غير تقويزه هيدا خفيفة، وانا اختي انا مرتاحة مع راسي. وانا قلت لكم ولكن بعض المرات ملي كيجيني ديك بوعكوس كيجيني ديك العكاز تاع انا اختكم، ما نقولكمش تا انا دائما كنعمل الشغل، دائما انا حادقه، دائما انا رشيقه، اللي حضركم انا نهار اللي كيجيني ديك العفريت العفريت ديالي راه اختي كيجمعني اليدين مع الرجلين، كيقول لي حنان غير جلس، خلي باباه يكون ولا يجلس. ولكن كتشوف داكشي كتخليك كيتجمع عليك، كتقول اللهم نحيدهم عليا. اختي ديالي واقفة واخا كتكون عييتي كتقول ارا نصبر ونحيدهم عليا ونصبح هانيه مع مخي. ايوا صافي انا بنات غسلت القشيعات ديالي وانا كنتهاود معكم ونسى معكم. هانتي اختي جمعت الكوزينة ديالي وساليتها.